هذا يقول الملك قال له يابا انت اللي يبيع دجاج عليه ليرة غرامة. نعم. ها، والاسمه جمعه عليه ليرة غرامة، والاقرع هم عليه غرامة ليرة. بعد هذا القرار مال الملك بالليل، بالليل ويريد يتونس وانسى. صحيح. يقول ذيك الليلة هسه هذا الصبح، الصبح واذا هذا واحد جايب له ديك يريد يبيعه خالي. الصبح ما يدري بالقرار، ايش ما يدري بعد. بالليل صدر القرار ولا يقول الصبح هو يتمشى والديك بيده، قال له عم انت وين وجهك؟ وين رايح؟ الشرطي يقول للمن؟ يقول له بالديك. قال عم عندي ديك اريد ابيع. قال له ولكن انت ما تدري هذا الديك عليه غرامة ليرة؟ قال عم ليرة غرامة على الديك. قال له هو الديك، هو الديك بربيه والليره 1000 ربيه، عم سويت بيه دهر. قال له عم هذا قرار الملك ما بيها كل مجال. بس هذا شو يسوي؟ ظل يحرمص للشرطي، ظل يريد يقشمره، ما رهم ابدا. لا. النتيجة التفت الرب قال له إلهي جتك برقع يا جمعة، تبين اسمه جمعة. صار الاثنين جمعة، قال لنا واسمك جمعة جمعة وديك عم عليك ليرتين. قال له عم على الشيطان عاد بس وحده، قال له ابدا ما بيها مجال، ما بيها مجال. هسه هو التفت لابس له حدريه وبق قصته، قال جتك طرقع طلع اقرع. قال له ولك هم اقرع وهم لابس وهم شايل لك ديك وهم انت كذا، فاحنا كلنا ترى هن انا وياك انت واجد، وان شاء الله بنفتكم خوش بنفت وانا برسم الخدمة. اسال الله ورسوله يحفظكم ان شاء الله ويديم هاي الجمعة بالخير. شيخنا بعد.